اروحوا لي هنا. انعدمت الاخلاق في الشوارع. واش نقولوا؟ ام وباباه ما عرفوش يربوه، نقولوا la mauvaise fréquentation، اصدقاء السوء، نقولوا المجتمع، نقولوا قاعد يقلد في الكبار. هذا نوع من التحرش، هذا ما هو شاب وزاد على المراهقة بشوي. شفتوا المجتمع نتاعنا، شفتوا اطفالنا ولا المراهقين تاعنا اللي راح يولوا شباب كيف سيتصرفون مع من مقابلتهم طفله شابة ولا امرأة. المهم الجنس اللطيف فاه نحصلوها. أيا فهموني برك. الشرطة الإلكترونية هذوما في العالمية وزيدوهم شوية.